السلام عليكم غوالي، متوجهين للحرية الأولى شارع الجنابيز. راح نشوف شنو موجود. مشاهدة ممتعة، لا تنسونا باللايك والاشتراك. هذا شارع الجنابيز اخواننا الاعزاء. تعبناك يا غالي، الله يعطيك الصحة والعافية. ممنون ممنون يا طيب، تعبناك. هذا شارع الجنابيز اخواننا الاعزاء. بيت زوج ذني حبيبي 10، هذني ب10. والكمرليات على 15، كمرليات على 15، كمرليات على 15. والزواجل الزوج على 10,000. كمرليات هم الزوج على 15. هذني ايضا ب 15. بصفنا ب 15. هذني الزواجل ب 10. هذني الزوج على 15 الكمرليات وبخدمة الطيبين. هذني الزوج على شقد؟ هذني الزوج على 25. زوج 25,000. هذني الهنداويات زوج على 25,000 عرايس. ويدك حبيبي، ربي يرزقك يا غالي. عيوني يرزق الجميع. هذا ب 60,000، هذا بلبل أليف ب 60,000. وهذا وهاي نثية طور ب 20. هاي نثية ب 20 طور وحدها بدون قفص؟ لا هي والقفص. هي والقفص ب 20. هذا هو قفصه ب 60. هو القفص ب 60 مرزوق ان شاء الله حبيبي. 450,000 سيرسات. فحل وحده ب 75، النتايه الوحدة على 25. 450 ذني السيف يسوي الديك الرومي. 3 نتايه وفحل. طيور حب عاديات زوج على 15,000. طيور حب عاديات. هذني ب 40,000 ديك ودجاجه عربيات. هذني ب 40,000 ديك ودجاجه عربيات. هذني ايضا ب 40,000 ديك ورد الباقله. زوج على 40 ذني. هذني الصبيريات ب 10. الصبيريات ذني ب 10. الزواجل ذني ب 12. ليش الهنداويات حجي؟ زوج 25 عمو. ذني زوج على 25,000. زوج 25,000. هاي الهنداويات. زوج على 13,000. واذا كلهن تاخذوهن الزوج على 12. هذا الندايات زوج على 12,000. حمر وبدرنقات. حمر وبدرنقات. زوج على 12,000. الهنداويات الزوج على 25,000. الهنداويات الزوج على 25,000. والعنابر الزوج على 10,000. تور العنابر الزوج على 10,000. محل ابو رضا. والهنداويات ذني العرايس الزوج على 25,000. هذني ب 20 الغرابيات. يسموهن غرابيات او رخوته سود. هذني غرابيات. العنابر والتور الزوج على 10,000. وهذني الغرابيات زوجهن ب 20. والعرايس الزوج على 25. بيعة وحدة الزوج على 15,000 ذني الحمر. طواير وفحل. على 15,000 ذني بيعة وحدة. طواير وفحل. هاي الحمر. هذني التيادي بالخير والبركة على خذهن مباعن ب 25,000. تيادي ذني مباعن ب 25,000. تيديات. هيثم الجبوري مشتاق لك حبيبي الغالي، مساء الخير والعافية عليك وعلى السيد حبيبي الغالي، ربي يزيد ويبارك. غندور افريقي ما شاء الله، انتاج عراقي، مقنع مقنع. الازرق ب 80 والاخضر ب 125. ربي يرزقك يا غالي. طيور درجه اولى. على 125 الاخضر والازرق على 80. المقنع الافريقي الاصلي. هذني على ايش قد حبيبي؟ هذني الزوج ب 70,000. زوج على 70,000. بيهن blue، بيهن bar blue، بيهن حبريات، بيهن green ات، وبخدمه الطيبين. هيثم الجبوري طيب. جاسم الذهب. اخوي العزيز. اولى، لا درجه اولى. نيباليات ذني بيهن كلام. يدردم، ما بعد ما ضابط. ما مفهوم مو؟ ما يجوز بين حكي، ما اعرف. ما شاء الله. بس طيور خط اول. اثنين هن فحل؟ full. اي. اثنين هن فحل ما شاء الله. نيباليات. درجه اولى. الافه full. full الافه. لازم يقصون الجناح مالتهن لو يهلسوا اخواننا الاعزاء، لان الطير من يطلع برا يدوخ ويطير حتى لو كان اليف. السلام ورحمة الله وبركاته. شلون سعر التك؟ تك ب 350. تك على 350، واكيد بمجال للمتابعين اللي يتصل بهيثم ما يقصر وياه ان شاء الله. احسنت اخويا. جاسم الذهب. وعندك هذا كلوكتس ابو جاسم، طير عملاق درجه اولى. كليكتوس. فحل كلوكتس. فحل كليكتوس. حلقة 22. بكلام؟ بكلام. نعم. منو يعني بداية حكي. بعده صغير هو. بعده حلقة 22. ما شاء الله. بس طير super jumbo. ما شاء الله. السعر حبيبي مع القفص $700 مع القفص. بس طير خطاوه. وهديه ينطيكم اكل وياه. يتدللون الطيبين. على راسي. احسنت حبيبي هيثم. عروضك الحلوة، عروضك الحلوة للمتابعين. عاش ايدك اخويا. rainbow درجه اولى ب 30,000. ما شاء الله. طيور حب rainbow زوج على 30,000، جميع الالوان، بالموف، بال sky، بهن حبريات، بهن بنفسجيات، وبخدمة الطيبين. ذني الغنادير البيض. طواير التك ب 50,000 شرط المليار. نثاية. نثاية بيضة. الوحدة على 50. حبيب قلبي. الحبشي الزوج ب 50,000، والشكري عندي ب 70,000، والمشجر ب 60. ذهب. هاي الكوكتيلات. طيور رمانات ومال محمية. اللي يدور كوكتيلات انتاج عراقي. هذا ما يعجبك بس جبت. عاشتي لك حبيبي. وهاي عندك وصلت وجبة finches jumbo. ما شاء الله. finches jumbo درجه اولى. finches jumbo امايات كبار. خد برتقالي وخد اسود. هذا الزوج ب 60,000، وهذا الزوج هنا ب 70. هنا الزوج على 60، وهذا ال super jumbo على 70. بيهن orange ات. الوان حلوة ومميزة. زوج على 70. وعندك هذا ال full orange. هذني super jumbo orange ات على ايش قد؟ 125، واكو زوج full orange 150. هنا الزوج على 125 وعلى 150، وبخدمة الطيبين يسهل لكم ان شاء الله. الموزمبيقي الزوج على 40، وال finches العادي الزوج على 10,000. كناري النكي على ايش قد؟ النكية ب 20، والفحل ال full اللي عندك؟ خلص والله. عاشت ايدك، بس نتايه متوفر؟ احسنت يا طيب. بنغالي. بنغالي الزوج ب 25. سلام ورحمة الله. gloster ابيض عسلي كل الالوان. زوج على 25,000. finches البنغالي. سلام عليكم. صار حبيبي هذا القفص وهذا القفص ايضا عسلي ابيض مشجر gloster، شو تريدون موجود. هذا البنغالي. استريح ابو جاسم. يا الله. بسم الله. golden ب 70,000. ابو لحية الشفتي الرصاصي ب 75. نعم. والعسل 100، وال star finch الزوج 100. هاي النوادر. ايه. يما اخونا طيب هيثم الجبوري، ذني بالقاع وذني الصاعدات على العودة. هواي كمية خير من الله. golden finch، شفتي العسلي ورصاصي، star finch، هاي ال finch ات. يما اخونا طيب هيثم الجبوري. عندك هذا البوم finch. اي حبيبي. عندك البوم، عندك ال normal يعني اللون العادي 130، والعسل 160. على 130 وعلى 160، العسلي على 160 والرصاصي اللون العادي على 130. وبخدمة الغوالي. عندك هذا زوج بارسون 150,000. اي حبيبي. هذا زوج نوادر بارسون، النتية حنية والفعل. هم من جوا حنيات. هم فصيلة ال sheath tail مو؟ بس هذا يسموه البارسون. البارسون هذا اسود يصير. ما شاء الله. حلقة عراقية. انتاج عراقي ذني. الزوج 150,000. هذني 150 بارسون. يختلف عن ال sheath tail اخواننا الاعزاء. يختلف هذا. هذني قليلات موجودات بالسوق من النوادر. هاجر الزوج ب 35. نعم. full وردات. هاي طائرة انجليزية ب 60,000 بيض، هاي الصف انصاص 35,000. انصاص مو سوى الزوج ب 40 50. وال black wing؟ ال black wing هذا الزوج ب 50 الازرق، والاخضر عندي ب 40. وعندي هذني انصاص الزوج ب 40,000. مختلف الاسعار من ال 15 لي وين اغلى شيء عندك؟ مو كل شيء موجود. ربي يرزقك يا طيب. 100 150 هم عندك طيور حب؟ هسه ما عندي. ربي يرزقك يا غالي. هذا شكر برصاص الزوج ب 30,000. الزوج على 30. شكر برصاصي. شكري برصاصي. شكري برصاصي. ما شاء الله. حبيبي هيثم. هنا الزوج ب 20 ب 15 وهذا الرصاص على 35. تركيبات كوبين على 15. مو سوا. عندك هذين الدرر جاسم. درة هندية. عندك هذا فحل استوى خاط حلقة 22 الاخضر. مخلف هذا مو؟ اي بس يزوج خاط طالع طوقه. نعم. هذا ب 100,000. هذا حلقة ذهبية. حلقة ذهبية. عندك هذين الزرق الزوج 400,000. الزرق على 400,000 والصفرة؟ هاي الصفرة طايرة ب 400,000. وذني السمائيات؟ الزوج ب 500,000. واختلف الاسعار ويستاهل لكم هيثم الجبوري. اخوكم طيب تعالوا له ما يقصر وياكم. محله بالبداية. شارع الجنابيز بالبداية. هذا النثيه وفحل كناريات. mosaic full وطاره شيرازيه. بيد ذني هنا وقفصهن؟ ب 50 والنثيه ب 25، 75 هنا وقفص. ذني ب 75 مع القفص ونرحب بالحج الطيب. شلونك سيد؟ الله يعطيكم الصحة والعافية. حبيبي حبيبي. محمد يجزيك بني ادم ان شاء الله. امين. هذني حبيبي جاول. جاول الالمنيوم ب 40 والبلبل ب 25، العسل 100. ربي يرزقك يا غالي. حبيبي الذهب. ابو جاسم الذهب. تردون ان شاء الله الوفرة لكم حبيبي. شو ما يقول like واشتراك. سوي لهم like واشتراك. حبيبي ربي يحفظ لك يا اخوي هيثم طيب. والله بهالدنيا ما جايين للحرية صح صار لنا هواي، ارجو المعذره. هذني الزوج على 15,000 الحمر. وتحياتنا شيابنا الطيبين ما يحبون يطلعون وما يحبون تنذكر اساميهم، طبعا من المتعاونين وياي، متعاونين وياي بالتصوير، بارك الله بيهم. ذني الشوامل على ايش قد عمو؟ هذني ب 60 الشوامل، وهذني امهات عيون السود. شايف الف خير البايع والمشتري. طواير فحل مباعن على 10,000. هذني مباعن على 10,000، امهات عيون السود، رمانيات، بيتنجانيات، بهن حباري، بهن بزرق. شلونك اخوي العزيز؟ الله يسلمك. بيد ذني السلافر؟ الزوج ب 10. ما شاء الله، ثلاثتهم ب 15، الزوج ب 10، خدمة طيبين. الله يسلمك. ذني البيتنجانيات؟ ذني طيرة وفحل ب 12. هذني ب 12. وهاي الارافل، وبخدمة عشاق الارافل وجميع عشاق الحمام بخدمتهم. وين تطير حبيبي هاي؟ هاي الارافل تطير بالدورة. ما شاء الله. بيت زوج؟ ذني على 20 عارضين. زوج على 20,000، الأغلبية فتولة وكعكولة وحلوات. طواير فحل مساويات؟ طواير فحل بيهن زايدة، طايرة تك طايرة. بيهن تك طايرة زايدة، ايش قد العدد؟ 17 طيرة. ما شاء الله. الله يسلمك. هذني امهات عيون السود، رمانيات، بيتنجانيات، حبريات، على ايش قد حبيبي؟ هذني اي زوج ب 10. اي زوج على 10,000. تك ب5، الزوج ب10 وبخدمة الطيبين. تور عاديات ذني مال مطيار، على ايش قد اخويا؟ اي زوج ب 8000 دينار. تك ب4، الزوج ب8. تك ب4، الزوج ب8. تور عاديات مال مطيار ويستاهل لكم اخوكم طيب. يدللون. محال علي ابو حسين الطيب، اسالوا عليه ما يقصر وياكم. شذاري كظماويات ذني، بيت زوجهن؟ ذني ب 20. هذني ب 20,000. شذاري كظماويات. ذني الصغار؟ هذني الزوج ب10. على ايش قد اخوي التك؟ هذني التك ب5. تك ب5. وذني الرس القديم؟ هذني رمانيات طرف. هذني ب 30 رس قديم، امهات عيون البيض. المكعكلات التور بيش؟ ذني المكعكلات ب 25. 25. والحمر؟ الحمر تك على 10. عاشت ايدك. ذني مال صيد الحمر؟ ايه شلون صدناها شوفين؟ بيش التك؟ تك على 10. تك على 10. وهاي؟ هاي واحدة ب 10. هاي وحدها ب 10، تك ب 10 بخدمة طيبين. ذني ولايف؟ ذني ولايف. على ايش قد اخويا؟ على 15. على 15000. امهات عيون السود. هذني على 15000. امهات عيون السود. على 15000. شذاري كظماويات ذني. وبيهن علوانيات. زوج على ايش قد حبيبي؟ زوج 35. اي زوج 35؟ كل طيره وفحل عازليهن بخانة. يا عم شوف وبخدمه الغوالي. انا اشوف لك طيره وفحل تشوفهم بالقاع. عاشت ايدك، خاف يطيرن يا معود. ورد ورد ما شاء الله. لا كلين هيك. عاشت ايدك. رعاشات مو؟ اذن هنا بالخانات اي زوج على 35 اخواننا الاعزاء. شذريات كظماويات وعلوانيات. حبيب هذني جوا. هذني مكعاكيل. شوف هذني بيتنجانيات امهات كعاكيل. بيت زوجهن؟ زوج ب 40. زوج ب 40. جيب لنا ذني خواتن هنا. جيب هنا عاشت ايدك. بس لا يطيرن دير بالك. ولك عاشت ايدك. هذني الرمانيات ولايفهن. على ايش قد الزوج؟ كله ب 40. زوج على 40. ليش خوات الزوج؟ عاشت انا ما ايدك. اجيب ياك. عاشت ايدك. اي ليه تراشى؟ زوج على 40 واكيد بيهم مجال. تدلل. لف زواج. هذني مكعكلات. زوجين بيتنجانيات وزوج رمانيات. وهذني مثل ما قلنا لكم الزوج على 35، كل طيره وفحل عازلهن بخانة. على ايش قد حبيبي؟ على 15. اني الزوج على 15000. بيش العنابر؟ زوج على 50 ما شاء الله. طيور خشنات ما شاء الله ذني. عنابر سرة. عنابر سرة خشنات. درجة أولى، الزوج على 50. شوام البحمر ب 35، وذني الزوج على 15، أمهات عيون السود. نهاية ال 35 الشوامل. وذني الزوج على 15، حبريات، رمانيات، بيتنجانيات، وهاي الصفرة بيش الصفرة؟ صفر بيش؟ صفر ب 25. هاي الطيرة وذاك الفحل. هاي العنابر زوج على 50 مطوردات طواير وفحل. عاشت ايدك، ذب لهن اكل شوي، ذب لهن اكل. بارك الله بيك يا طيب. خشنات ذني اخواننا الاعزاء العنابر. هاي البطويرني بيش؟ هاي البطويرني هاي ب10 وحدها. رخته مو؟ رخته بطويرني قشمه. like شباب، اشتراك. منورين شباب، هلا بمتابعينا. على راسي. محل اخونا الطيب محمد البصراوي سوق الحرية. راح نشوف شنو موجود عنده، مشاهده ممتعة. طار الطرقه full تغريد، الوحدة على 150,000. الوحدة 150,000 طار الطرقه. هذا بلبل افريقي ب 75,000. بلبل افريقي سعره 75,000. هذا البندوق 150، وعنده يبدأ من ال 100,000 لحد ال 200,000. full تغريد هذا، وراكب 150,000، وعنده بناديق يبدأ من ال 100,000 لحد ال 200,000 حسب الركود وحسب التغريد. المينا ب 85,000، مينا باكستانية 85,000. درة هندية مال تكاثر، نثية وفحل 250,000. وحشيات هذني 250,000، نثية وفحل مال تكاثر، درة هندية. وجبة مال كناريات طواله، يقعد يسمع يغرد يلا ياخذه. شيرازي وسوري ومفتل، شو تريدون موجود. حبيبي السوري على ايش قد؟ من 35,000 الى 60,000 اسعار. الاسعار المفتل السوري الشيرازي. هنا عندك 60000 هو القفص. المفتل هذا اغلى واحد ب 60. 60000. هنا والسوري 40000 هو القفص، تسمع وتاخذ. نعم. وحده ب 35. وحده 35. وحده ب 35، هو القفص ب 40، وهذا هو القفص ب 60. المفتل full تغريد ما شاء الله. هاي الكناريات finches Finch golden. على شكد حبيبي؟ 75000 الزوج. زوج على 75000. زوج 75000. نفس السعر اخويا؟ زوج على 75000. شفت tail 75000 زوج. زوج 75000. finches shaft tail. حبيبي ابو جاسم 35000 جامبوات. finches jumbo زوج على 35000. انتاج عراقي يم اخو لطيف محمد بصراوي. طائر الجاوة بلبلي وابيض زوج على 25000. امايات كبار بلبلي وابيض. هذا الجاوة. هاي الفناجس حبيبي العادي ب 10، الوسط 20000. حجم وسط الزوج على 20، والعادي الزوج على 10000. والبنغالي البنغالي 20000. البنغالي على 20000. حمام ملكي رصاصي 25000 زوج على 25. والاحمر الاحمر على 50، والرصاصي على 25. يما اخونا الطيب محمد البصراوي. القمري 20000 زوج على 20000. حمام الكريم حمام قمري. نبدي بطيور الحب. طائر البادجي انجليزيات 75000 الزوج. زوج على 75000. امايات. هذني طيره وفحل حبيبي. طيره وفحل، طيره وفحل. بيد ذني. هذني 100000 هن والخانه. ذني ايضا طيره وفحل. ما شاء الله. اي زوج على 100000 مع الخانة؟ مع الخانة 100000. طيره وفحل، طيره وفحل، طيره وفحل. يدور مساويد، وهذني ايضا بيهم مزاويد، واللي يدور تك طيره تك فحل مو مشكلة، ما يقصر وياه ان شاء الله. هاي الغنادير حبيبي ذني على 30 وذني على 50. هاي الغنادير. وسمعوا الاصوات الكناريات اخواننا الاعزاء، خير من الله ما شاء الله. 65000 زوج على 65000. زوج 65000. بيه المسبع وبيه الشكري. رصاصي تكفى باقي هذا اليف تكفى الاليف هذا ب 40. هذا الانجليزيات 90000. هذني ب 90، اثنين هن في حله. هاجرمو 30000 الزوج. زوج على 30000. rainbow هاجرمو زوج على شقد؟ 50000. زوج على 50. واعذرنا على التقصير اخونا العزيز محمد بصراوي. طيب محل انمار وجلال سوق الحرية. السلام عليكم حبيبي، شلونك حبيبي؟ شلون اخبارك؟ هذا بيش القفص مال طيور الحب؟ 50000. هذا ب 50000 قفص مال طيور حب. خانه ام الوحدة ب 10، وهاي ام الاربعة ب 40. سين BRC. هاي بيش هاي؟ ليش هاي المار؟ هاي ب 10000 حماله مال طيور حب، تصير قفص مال بلبل همين. عاشت ايدك حبيبي. الحلال على شقد؟ على 1000. على 1000. هاي ب 30. هاي ب 30. ام الوحدة ب 10. جملة يختلف السعر يسهل لكم. قفص قفص كل شخصين وواحدة ب 10. البرج برج ب 35. البرج على 35 مال الحمام. تعال لي على هذا الحلو 110. 110 ما شاء الله، شغل يخبل. هذا 110. هذا 110. هاي خانة 15. الوحدة على 15. هاي هذا ب 25. هذا القفص ب 25. هذا القفص الصغير هذا 15. هذا ب 15. بدون جرارة ب 13. هذا ب 13 وهذا ب 15. هذا القفص مال بلبل 15 بصراوي. شو تريدون موجود يم انمار وجلال، اخوانكم طيبين. جلال الطيب، شلونك حبيبي اخوي العزيز؟ وهذا اخونا الغالي انمار، قواك الله حبيبي. شلون اخبارك؟ مشتاقين لك، قواك الله حبيبي، شلون اخبارك اخويا؟ حياهم الله المار. لان الزوج زوجين 25. عافية. وذن زوجين 25 والنمر زوجين 20. هذني الزوج ب 20، هذني زوجين ب 25,000. هذني اخويا ها؟ هذني مبيعات. هذني تم البيع تور. هذني الزوج على 8. سعر 35,000. هذا ب 35,000. شوفوا لي هذا القفص مال بلابل كلش حلو ما شاء الله. حتى لا تخلوه بالاستقبال بدون بلبل مو مشكلة، كلش حلو. شغل عراقي. هذا طعام القطط ب 10,000 كيلوين. والرمل؟ رمل ابو 5 لتر ب4. ربي يرزقك حبيبي. 10 لتر ب8. ذهب. هاي الخلطات. دود قبابي مجفف ب1500. خلطة السوبر 5000. مال زازين وحدة ب2000، 3 ب5. هاي يمك اشكال. هاي وردة حبيبي تعبناك. سيريلاك اي 21، الربع ب6. هذا بيش هذا؟ كيلو ب4. هذا ب4 الكيلو مالته. طعام الكلاب تكرمون. سيريلاك اي 21، الربع ب6000 دينار. الربع ب6000. فيرس اللاقه بلجيكي. ليش طعام الببغاوات حبيبي؟ هاي تشيس ب5. تشيس على 5000. طعام الببغاوات. اكل مال زاخو. اكل زاخو هذا خشن وناعم ووسط. وسط. تشيس 22,000. 22,000. 20 كيلو ب 22,000.